هاي البريكة التونسية، عصرة ليمون. هسه هاي البريكة هسه شوي بردت. بسم الله. Wow wow، ما شاء الله، يعني كلش طيبة. هاي ودي هات. أكل التونسي رهيب، أكل التونسي شعبي بس كلش طيب، يعني كلش طيب. هاي يا اخوي. كلش طيب. شوف البيض بيه هنا. هالصفار البيض هنا يصير يسألك إذا تريده مثلا مستوي أو مروبة يصيحوا لها.